ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. في المملكة مرحبا بالجميع. واحد يتقلش، كاين التوصيل bien sûr، دخلوا للفيسبوك تلقاو ال numéro تما، بعثوا له يبعث لكم، كاين التوصيل. شهاتك ولا لا؟ ايوا la vérité. ما شاء الله. عطية ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. مدام راح تلبسي مدام بالتالي و partagez باش هاد السلعة كاع توصلكم كاع، وما تكشف فهمك. هضر مازال ما كملناش. اصبر باش كي شغل ما تندمش كي تشري واحدة اخرى بسومه زايدة بزاف. وانا عارف راني نقول لك هذه هي. انا بالتالي مادام كي تجي المملكة تروحي فرحانة بسومه ما شاء الله، وكتزيدي دور برا في الكواليس. بدرو هذه فيها حله ثانية بدرو. هذه تجي محلولة هنايا. بوراك بوراك هذه direct. بوراك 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 ديور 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 هذا. هذا طاقيولي اللي شاف هاد السلعة بسومه زايدة. هذه هي. كاين حنا كاينه vendeuse، انا شفت واحدة اللي كنا نديرها 180 شاتها 280. شريوها ما اكثر. مملكة هذه سموها. السومه ناقصه 100000. مملكة العائلية. بدرو اكد لك على هذا الموديل ثاني، السومه بدرو. شحال في ميزك. انا قلت لهم شحال ما عندهم يلبسوا. قول لي 150 اللي خليهم يلبسوا. 150 150. كيش هادي؟ قليل طلعت فيهم بزاف. زعما توصيل كاين واه. دخلوا la page تاع فيسبوك ولا تاع تيك توك تلقاو فيها ال numéro تما. نقص لهم بزاف. نقص لهم بزاف. بصح شوف من داك شو ال article التالي وقلت لهم لا نتهلا فيكم، انا غادي نزيد نقص لهم ثاني. روح غادي نلحم لحمي ونزيدها فيهم. اي روح والله لا يستاهلوا. والله يستاهلوا والله ما خسارة زعما بدرو. خليهم والله لا يستاهلوا. زعما يبارطاجيونا هاد ال live. معليش شوف غير معليش طاقيولي شوف بارطاجيو ال tag هذوك شوف كيما قال لك فضلا وليس امرا، والله ما امرك باش ديرهم. بصح والله لا قلشناكم 150000 زيد تهلا فيهم خليهم 140000. 140000 فيها يا ديمي ثاني شريها مقروطه زلابي. 140000 في المملكة. رجال خوتنا حنا ثاني ما نساوهم. توصيل حكينا على التوصيل نخدموا مع ياليدين. تسمى اللي تكون في تلمسان ولا في الحنايه ولا في الرمش ولا في تموشنت تجي خير ما تدي 50000. نيشان واه. يسكنوا بعد في الصحراء، يسكنوا بعيد ما يقدروش يجيو ولا غالب، وما ديرش غير حاجة، غادي دير حاجة تخلص عليها 50000 ما تقامي غير هي شيها من تما وراك ساكن خير لك. كي تشري شي توصل شي بزاف صواب باش ليك نتايا انا pour moi normal. تشري حاجة تشري quantité وتخلص 50، شي ما تشري حاجة كيما هذه 150 ولا 140 تزيد تخلص 50 190 بزاف عليك راك فاهم. تجي لهنا خير بعد تدي وحده منا وحده منا وحده منا، كل واحدة تزيد لها 5000 ما تضركش. غادي تستفاد. حنا نخدموا مع شركة مش حنا نردوا السلعة باش نوصلوها. الشركة هي اللي تخلص، حنا ما نديروش prix، هي دير لك ال prix. هذه كما قلنا لكم 140 رجال خوتنا حنا. وحده قالت لك عليكم دعوه الخير الى يوم الدين. ان شاء الله بارك الله فيك تيتاني راه عليك دعوه الخير. المهم هاد السلعة هادو غادي نخدموها دروك ندخلوها، اللي بغا تجي دروك مرحبا بها، غادي تصيب هاد السلعة. ثاني غادي عاود شوية غادي ندير لكم live واحد اخر بدرو واحد الساعة ونص ولا عاود كاين live ومن بعد عاود موراها.